يبقى إذن ساعة ما بتقرأ القرآن تريد أن تصفي جهاز استقبالك تصفية تتلقى إرسال القرآن. تصفيه بماذا؟ بإنك أنت تبعد نزغ الشيطان عنك وتعرف الحيثيات اللي ربنا قالها فيه والكلام اللي هو قاله. حينئذ تستقبل القرآن بصفاء وتأخذ منه كل عطاء. إذا ربنا لما قال لنا الباب اللي نقرأ به القرآن قال إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله إيه؟ لأنه بين لنا إن الشيطان ده مالوش سلطان إلا على مين؟ لا على يبقى وليه. إنما في عدوان لله والسلطان الشيطان يجي له؟ أبدا مش ممكن. ولذلك الشيطان هيسخر منا جميعا في الآخرة بعلمه يسخر منا. ليه؟ هيجي يوم القيامة يقول إيه؟ ما كان لي عليكم يا خايبين ما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. يعني أنتوا كنتوا على تشويري، إنما في واحد منكم ثبت كده وأنا قدرت عليه؟ أبدا. ما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. لا، ما هو السلطان؟ ما هو السلطان؟ السلطان هو القهر على فعل لا يريده من يفعل. له سلطان عليه، قال له اسجد لي، يبقى ده اسمه سلطان القهر. قهره على أن يفعل شيء هو مش راضي عنه، هذا له من السلطان. أو يقنعه ليسجد بطواعية كده، يقعد يقنعه لحد، يبقى دي سلطان الحجة. إذا فالسلطان نوعان: قهر لمن لا يريد الفعل خلاص، وإقناع إقناع يجعلك تقبل على الفعل وأنت راض. والفرق بين السلطانين أنك في الفعل الأول مقهور كاره، وفي الفعل الثاني مقتنع متبع. هذا الاثنين. الشيطان بيقول أروني أي سلطان كان لي عليكم، لا أستطيع أن أقهركم على عمل لا تريدونه، وليست عندي حجة أقنعكم بها بأنكم تعملون، إنما المسألة خيابة منكم. ما كان لي عليكم من سلطان إلا أن أنني دعيتكم كده فرحتم مستجيبين لي. يعني المسألة مسألة إيه؟ مسألة سهلة علي، تبقى أنتم اللي خايبين. وهكذا شأن من اتبعوا واتبعوا، استبرأ الذين إيه؟ من الذين اتبعوا برضه، وقالوا الذين اتبعوا انغاظوا، يقولوا لو أن لنا كرنا فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. ما فيش كره ولا أي حاجة. إذن فقول الله سبحانه وتعالى لمن يريد أن يقرأ القرآن يفتح له باب فيوضات القرآن وعطائه بأن يمنع عن نفسه تلبسات الشيطان. والشيطان ربنا خلقه وأعطاله قدرات تلبس. لماذا؟ قال لك لأن لو الطاعة كده مسألة رتيبة كده بدون مقاوم ما يبانش حرارة الإيمان ولا حرارة الإقبال على التكليف. إنما لما يوجد شيء يغري ويلح ومع ذلك أنت صامت، يبقى هو ده الإيمان. يبقى إذا دي فكرة وجود الشيطان. ولا واحد يقول لك طب الشيطان ده بس ربنا بعته لنا إيه؟ الله، أمال إزاي؟ ما تجيش أبدا الحركة الاختيارية والحركة العبادية والحركة التكليفية ما تجيش فترة أبدا. لازم فيها نشوف أنت زي ما بنحاول إننا نيجي مثلا لموظف ونغريه برشوة مثلا. لو ما كناش نغريه بالرشوه يمكن يمشي على الطريقه وخلاص تنتهي المساله. انما في اغراءات بالرشوه وبعد ذلك يصمد بذمته وبيقينه وبايمانه وبنزاهته، تبقى ايه هذا الكلام. وهو الله يريدنا كذلك، والا فاذا كان الله يريدنا بلا معارض كما مساله سهله ما كانش حد غير ياخذنا منه ابدا. انما اراد الله ان يثبت ان من خلقه من يذهب اليه اختيارا وهو قادر ان لا يذهب. ليه؟ لأن دي تعطي صفة المحبوبية للمعبود. صفة المحبوبية إذا جعلهم كلهم مؤمنين تبقى دي صفة القهرية، قهرهم على أن يكونوا مؤمنين، يبقى صحيح ثبت له صفة القهر والقدرة، إنما ما ثبتتش له المحبوبية. هو عايز المحبوبية دي اللي تخليك أنت قادر أن لا تطيع ومع ذلك تطيع،
ضربنا مثل ولله المثل الاعلى، قلنا ان عندك 2 عبيد خدم، واحد اسمه سعد وواحد اسمه سعيد. سعد ده انت عامل له خدمه لجام، سعيد تروح جايبه شكمه وجايبه. أله قدرة على أن يتأبى عليك؟ لا قدرة له. يبقى جايب إيه؟ بالقهر. والتاني مفلوت، يا سعد مرحبا، وجاي لك كده بدون حبل وبدون. يبقى نقول اللي تثبت له صفة المحبوبية. يبقى الثاني، يبقى الله ترك أمورا تقهرك على العبودية له، وهي الأمور التي لا اختيار لك فيها، وترك أمورا تثبت له المحبوبية في التكليف. محبوبية في التكليف دي مرة ترتقي، لأن قد تكون المحبوبية علشان العطاء اللي بيديها لك ربنا، وكلنا عايزين كده برضه عطاء، وعايزين الجنة وعايزين نتنعم وعايزين مش عارف ايه. يقول لك برضه اللي يجي لي على دي حدها له، مش خاضين له، انما اللي يجي لي على حته ثانيه برضه اديها له، اللي يجيني على حته ثانيه اديها له برضه. ولذلك لبعض اهل اللطائف في قوله فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحد والجنة أحد. الله أكبر. الله. ما هو قال ومن كان يرجو جنة ربه، لا ده لقاء ربه، الأنس باللقاء. يبقى الذات، يبقى أنت كنت بتعمل للذات مش بتعمل للعطاءات وآثار الذات. لا، اللي بيعمل الجنة هياخدها، واللي بيعمل لما هو فوق الجنة أجمل يبقى هياخدها. ولذلك في الحديث القدسي أولو لم أخلق جنة ونارا أما كنت أهلا لأن أعبد. يعني لازم كنت أخلق جنة وده اللي بقى العدوية قالت كده، مش كده؟ قالت رابعة كلهم يعبدون إيه؟ من خوف نار إلى آخره. ولذلك هي قالت اللهم إن كنت تعلم أني أعبدك طمعا في جنتك فحرمني منها، وإن كنت تعلم أني أعبدك خوفا من نارك فأدخلني فيها. أنا بعبدك لأنك تستحق أن تعبد، تستحق أن تعبد. يبقى إذن الحق سبحانه وتعالى لما يجي علشان نقرأ القرآن يقوم تصفي نفسك من الأرض. ليه؟ لأن الخلق حين تقيس أفراد الإنس ببعضهم وتقيس جنس الإنس بجنس الجن تجد فوارق في العطاءات. البشر منا كأناس أفراد مستويين في أننا إنسان وإنسان، إنما كل واحد منا عنده فرص مش عند الثاني. كذلك الجنس من الجن عنده فرص مش عند الثاني. إزاي؟ أما قال لك لأن لما تيجي تشوف مثلا إن ربنا خلق الإنسان من طين وخلق الجن من نار، الخصائص العناصر اللي تكون منها لها تأثير. هل أنت وأنت مخلوق من طين، يعني من المادة إياها دي، إذا ما جاءت مثلا تفاحة وراء الجدار أيتعدى طعمها لك؟ لا. طب إذا جاءت جمرة من نار وراء جدار أنت جالس إليه تتعدى. يبقى إذا نفدت من الجماد ولا لا؟ كذلك الجن اللي هينخلق من نار يبقى له خصائص أشف وألطف من خصائص الإنسان. لكن برضه الإنسان ربنا مديله أشياء. إزاي؟ قال لك هو العنصر القوي اللي تميز ببعض عطاءات ده أنا أستطيع أنت الأدنى منه في هذه أن أمكنك منه وأجعلك تسخره ويبقى خدام لك. الله. إذا المسألة مش بالعنصر، ما بتستفيدش مواهبك من العنصر ده، بإرادة المعنصر. بإرادته. ما تقولش ده من جنس أعلى يبقى له خصائص أعلى، يقول لك لا هخلي الجنس الأدنى ده هو استوى. ولذلك إيه؟ وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن، يجيبوهم يخدموهم بس اسمعوا فزادوهم رهقا. ما يفتكروش إنهم لما خدوا فرصة أكثر من أفراد جنسهم
وبقى عندهم حد يدي لهم حاجات ويعمل لهم اشياء، انهم هيبقوا احسن حال من فاقد هذا الشيء، بل يفضلوا تعبانين طول عمرهم. يبقى اذا العنصر اللي هم خدوه زائد في تكافؤ الفرص